يلا نفس مي مي بالظبط. هو ده بقى الحرف اللي هنقول منه الأغنية. هتبقى كده: أنت نور الله فجرا. ها أنت نور لا. الله فجرا. لا احنا كده علينا الصوت بأوفر، عايزين نهدى شوية. احنا قلنا هنا ايه؟ مي. قولي يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. يلا ها. يا نبي سلام عليك، يا رسول لا. سلام. احنا بنقول من الطبقة دي، هي دي. يا نبي سلام عليك. يا نبي سلام عليك. لا انا عايز يا نبي سلام عليك. يا نبي سلام عليك. لا عايزين نعلى بصوتنا اكتر في سلام عليك. خلاص يلا بينا. يا نبي سلام عليك. لا بنقول برضو الحرف تاني، ممكن اعزفها لك هنا. يا نبي سلام عليك. ده الحرف اللي بنرسى عنده. احنا بنقول ايه؟ يا نبي سلام عليك. قولي معايا كده الحرف ده. لا لا قولي الطبقة دي. يلا نفس لا. لا افتحي صوتك شوية. هي فاكرة ان هيبقى كله رتم واحد يعني. لا هي فاكرة حاجة تانية، هي فاكرة ان هي لو علت صوتها ممكن تزعق. صح كده؟ لا فعلي صوتك وافتحي صوتك براحتك خالص، مفيش أي مشكلة. خلاص؟ يلا نفس لا. عندك أكتر على فكرة، بس أنت كاتمة صوتك. انا عطلك كتير كده احنا كده. إيه؟ انا عطلك كتير يا فندم ده شغلي. ايه يا فندم؟ بجد والله ده كفايه بس نورك عندنا. الله خلاص يخليك. يا صوت الله، بس ده انت مشرفنا ومنورنا. لا اسف. وبعدين يا صوت الله مفيش حاجه اسمها عطله، ده شغل واحنا لازم نعمله باكمل وجه. لا والله احنا كنا نتمنى نشوفك لما كده وربنا يبارك لك. الله يخليك. بجد الواقع احسن من التليفون والله. شرف ليا يا فندم، الله يسلمك حضرتك ومعاشرتك الجميله. يلا حبيبه قلبي تمام، على مهلك خالص، احنا مش مستعجلين، خدي وقتك عادي جدا. خلاص يلا بينا. افتحي صوتك قولي ايه؟ لا. ايوه برافو، فاضل حرف واحد. هو ده بقى، ايه العسل ده؟ ايوه بقى فرحينا كده. يبقى احنا هنقول ايه؟ يا نبي سلام عليك. يا نبي سلام عليك. ايوه بقى يا نهار ابيض. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك. احنا بس اتلخبطنا في شويه حروف بسيطه، بس احنا جميل جدا. احنا كنا فين؟ صح ولا ايه؟ كنا فين وبقينا فين؟ ايوه ايوه. طيارة. بقالهم قصيرين يعني، جمال قوي يا ام زي العسل. اطلعي انت عادي خالص. حضرتك هتصوري الفيديو كله ولا هتصوري؟ كل ده فيديو عادي. الفيديو كله؟ شغال. يلا بروفا ولا تصوير؟ لا هتسجل بقى خلاص. يلا مني بقى جديد من بقى. يلا. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا عليك قدرا، يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد
دلوقتي والله ما خدناش الوقت ده كله والله، ولا هي استفادت. انا شايف انها استفادت جامد جدا يعني. ده انا عندي صراحه النهارده الاستفاده دي احسن من الله يسلم حضرتك. صح يا ولدي؟ صح هو ده الاستخدام الأحسن. يا حبيبتي والله العظيم انت يا عمر والنبي انا عايز بوسه منك. ربنا يخليك.